الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فبعد، أولا وقبل كل شيء أنا أعرض عن شكري وامتناني لرئيس دولة أوزبكستان وأرباب حكومته ولمنظمي المؤتمر والجالية المسلمة في تاشقند وأوزبكستان التي هي أرض المحدثين والفقهاء وأصحاب الإحسان والسلوك والتصوف، والتي لهم صلة وطيدة بالدين الإسلامي، على دعوة حضور المؤتمر الدولي الذي تم انعقاده حول موضوع الإسلام دين السلام والخير. وأقدم إليهم خالص التهاني على أنهم يبذلون جهودهم الناجحة المخلصة بهذا المؤتمر لتقديم الصورة الصحيحة للإسلام وتوضيح التسامح والتحمل واعتداد الأحكام والتعليمات الإسلامية أمام العالم المتأثر من الدعاية السلبية ضد الإسلام. كما أن أفكار إمام أهل السنة والجماعة الشيخ أبي منصور الماتريدي ونظرياته وميزات الفقه الحنفي على بساط البحث أيضا، أدعو الله أن يجعل هذا المؤتمر ناجحا في مقاصده الحسنة. وطلب مني أن أقدم شيئا حول موضوع الإسلام في ظروف الأولوية الاعتدال والتسامح أمامكم، فأود أن أطرح بعض النقاط المتعلقة بالموضوع. لا شك أن الإسلام دين كامل وشامل، ودين الاعتدال والوسطية، وفي عصر العولمة هذا حينما تزايدت أهمية الاعتدال والتسامح من أي وقت مضى، ويمر الناس بالإفراط والتفريط فكرا وعملا في هذه الظروف، التعليمات الإسلامية هي مشعل الطريق وطوق النجاة للإنسانية. ونحن الآن في حاجة ملحة إلى توضيح عالمية الإسلام وتقديم تعاليمه في التسامح والاعتدال بطريق فعالة، مراعاة لنفسيات الناس دون التأثر بالشعائر العالمية الجذابة ومبادئه الخادعة، لأن الإسلام نظام وقانون أنزله الله تبارك وتعالى على سيدنا محمد النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا يضمن نجاح الإنسانية وحل مشاكلها في كل عصر من العصور. وقد أشار الإمام مالك بن أنس رحمه الله إلى هذه الحقيقة قائلا: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. الاعتصام الشاطبي. الاعتدال في مفهوم العولمة الحديثة تدعو إلى التحرر من الفكر والمعتقد والتخلي عن الهويات الدينية، بينما الإسلام بمعناه الحقيقي يقدم المعنى الحقيقي المعتدل للعولمة الذي يعلن أن كل البشر في عالم أبناء أب واحد وعبدا لسيد واحد، على الرغم من اختلاف اللون والعرق والوطن والمعتقد في العالم الإسلامي كله. وقال نبي الإنسانية صلى الله عليه وسلم في حديثه بمناسبة فتح مكة: الناس بنو آدم وآدم من تراب، أخرجه الترمذي. وفي باب حقوق الإنسانية وعلاقاتها الاجتماعية المتبادلة، فإن الإسلام يعتبر كل إنسان في العالم مشاركا فيه
والألومة الإسلامية تقوم على إخوة الإنسانية، كما روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: الخلق عيال الله، فأحب الخلق إلى الله من أحسن إلى عياله. وجهة الإسلام في باب التسامح. وفي باب التسامح يوجد الغلو والتطرف أيضا فيما بين الناس. وأحد الأفكار يقول إن الإنسان لا يحتمل وجود أفكار ومعتقدات أخرى سوى فكره ومعتقده، بل لا يعتبر حملة الأفكار الأخرى إنسانا يستحق العيش في هذا العالم أو يعد عضوا محترما في المجتمع البشري. والفكر المتطرف الثاني أن يمحو الإنسان الفرق بين الفكر والاعتقاد الصحيح وبين الفكر والاعتقاد الباطل، ويجعل معنى التسامح مع أصحاب الأفكار الأخرى هذا أن معتقدهم أيا ما كان مبني على الصواب. والإسلام يقدم معنى معتدلا للتسامح، وهو أن الإنسان يعتقد بصحة أفكاره ومعتقداته بشكل كامل ومتيقن، ويعتقد أيضا أن كل ما يعارض هذا الاعتقاد المقدس باطل، لكن مع ذلك يسمح لأصحاب هذه الأفكار الباطلة بالعيش كعضو محترم في المجتمع البشري، ويقيم العلاقات معهم على أسس إنسانية واجتماعية أيضا. الاعتدال في العقائد والأحكام الإسلامية. إن المسلمين يحبون النبي صلى الله عليه وسلم حبا كبيرا، ويكونون له منتهى عواطف الوداد والمحبة في قلوبهم، ويعتبرون إنسابهم إليه رأس دينهم ودنياهم. وإلى جانب هذا يرشدهم الإسلام أيضا إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله ليس إلها ولا متصفا بصفات إلهية، وهذا دليل ساطع على الاعتدال في الاعتقاد. يتطلب الإسلام من أتباعه الاهتمام الكامل في باب العبادات مع المواظبة على الوقت والكيفية والعناية بهما، ويشجعهم على الإكثار منها، ولكن مع ذلك يجعل الأمور المنزلية والدنيوية لازمة عليهم وسد باب الرهبانية كاملا. وفي باب الحضارة يؤكد الإسلام على حقوق جميع البشر حتى الحيوانات في جانب، وفي جانب آخر يبيح استخدام الحيوانات في عملهم وغذائهم حسب الاحتياجات الطبيعية للإنسان، كما يقرر الجزاء والعقاب نظرا إلى المحافظة على العدل بين الناس. الإسلام لا يحرم المال كشجرة ممنوعة، ولا يسمح بجعله هدفا للحياة، ولا يفتح باب الأفكار احتكار والاستغلال على مصراعيه، ولا يعرقل في سبيل التجارة والاقتصاد. الإسلام والتسامح الديني. الإسلام يمنع من فرض أفكاره ونظرياته على الآخرين بالإكراه والجبر، كما يكف عن سعي دمجهم في دينه وثقافته. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. وينهى الإسلام عن سب الشخصيات المقدسة لدي الأديان الأخرى وشتم شعائرهم أيضا، كما قال تعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله
فيسب الله عدوا بغير علم. والفاظ الاتفاقية التي كتبها الخليفة الأول أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فيما يتعلق بالشؤون الدينية لغير المسلمين فيما يلي: لا يهدم لهم بيعة ولا كنيسة ولا قصر من قصورهم التي كانوا يتحصنون إذا نزل بهم عدو، ولا يمنعون من ضرب النواقيس ولا من إخراج الصلبان في عيدهم. كتاب الخراج لأبي يوسف رحمه الله. وبعض أجزاء الاتفاقية التي أعدها الخليفة الثاني عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه فيما يمس الحفاظ على حقوق غير المسلمين فيما يلي: هذا ما أعطى عبد الله عمر أمير المؤمنين أهل إيلياء من الأمان، أعطاهم أمانا لأنفسهم وأموالهم ولكنائسهم وصلبانهم وسقيمها وبليها وسائر ملتها، وأنه لا تسكن كنائسهم ولا تهدم، ولا من حيزها ولا من صليبهم ولا من شيء من أموالهم، ولا يكرهون على دينهم ولا يضار أحد منهم. الفاروق. وألقى عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه على كل هذه الاتفاقيات بنفس الطريقة التي كانت عليها في عهد النبوة وفي عهد أبي بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما. كتب عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه مرة كتابا تأديبا إلى الوليد بن عتبة حين اشتكى إليه غير المسلمين، وموضوعه ما يلي: أما بعد، فإن الأسقف والعاقل وصراط أهل نجران الذين هم بالعراق أتوني فشكوا إلي وأروني شق عمر لهم، وإني قد خففت عنهم 30 حلة في جزيتهم تركتها لوجه الله تبارك وتعالى جل ثناؤه، وإني وفيت لهم بكل أرضهم التي تصدق عليهم عمر مكان أرضهم باليمن، فاستوصي بهم خيرا فإنهم أقوام لهم ذمة. وانظر صحيفة كان عمر كتبها فأوفهم ما فيها، وإذا قرأت صحيفته فارددها عليهم. كتاب الخراج. اشتكى بعض غير المسلمين إلى علي رضي الله تعالى عنه قسوة عامله عمرو بن مسلمة، فكتب إليه علي رضي الله تعالى عنه عمرو بن مسلمة، فكتب إليه علي رضي الله تعالى عنه: بلغني أن غير المسلمين في منطقتك اشتكوا قسوتك لا خير فيه، فاعمل باللين والشدة معا، ولا تكن قاسيا إلى حد الظلم، وخذ الحيطة والحذر من دمائهم. وكتب البروفيسور دبل وارن المستشرق الشهير في كتابه إسلام Preaching of، وهو يستعرض التسامح بالإسلام آثاره الواسعة: لو لم يبرز الإسلام لم يعرف العالم الإنسانية والثقافة والحضارة لفترة طويلة. ومن الحقائق أن حركات المساواة والتعاون والجهد العلمي والتعاطف مع نوع الإنسانية التي تشهدها العالم كلها مستعارة من الإسلام. لقد جاء الإسلام وغير بنية أنظمة الحكومة، وأحدث التطور في نظام الاقتصاد العالمي، وقدم منهجا كاملا للحياة تشكل رحمة عظمى ليس للمسلمين فقط بل للعالم أجمع. وهذه هي الصفات التي تقتضي أن أستسلم لها، بل ينبغي أن يستسلم لها كل شخص عادي.
على كل حال يا إخوة، هذه هي الحقائق التي هي مثل كتاب مفتوح أمام العالم اعترف بها أتباع الإسلام وغيرهم من الناس. ولذلك أنا أركز بدون الخوض في التفاصيل قولي على نقطتين في سياق الأوضاع المعاصرة. أولا، نحن في أشد الحاجة إلى توضيح هذا الجوانب من التعاليم الإسلامية في البلاد الأقلية للمسلمين، وتقديم نموذج عملي اغتناما للفرص التي يتمتع بها المسلمون في هذه البلاد. أنا أنتمي إلى الهند، أكبر دولة ديمقراطية في العالم، حيث يبلغ عدد المسلمين فيها حوالي 20% فقط. لكن آباءنا حافظوا على تقاليد ورواية التسامح والتعاون والتناصر مع المسلمين الآخرين، مع السكان الآخرين، في ضوء التعاليم الإسلامية وإرشادات الصوفية والمشايخ، وتسامحها أسفرت عن نتائج جيدة، حتى ترك الملايين أديانهم الموروثة في هذه البلاد واعتنقوا ديانة الإسلام. حتى في هذا العصر الراهن فإن دار العلوم ديوبند، وهي أكبر وأوثق مركز لنشر العلوم الدينية في الهند، بل أنا أقول في العالم كله، بين الجماهير وجمعية علماء الهند أكبر جماعة علماء الهند ومشايخها، تواصل سلسلة هذه الروايات والتقاليد، وتلعب دورا حيويا في إقامة الأمن والاستقرار للدولة وتعزيز الوحدة المجتمعية والوطنية والمحافظة على التضامن والتماسك وترويج التسامح بين الشعب الهندي. ومؤسس دار العلوم ديوبند الشيخ الإمام محمد قاسم النانوتوي رحمه الله تعالى لم يهاجم مقدساتهم الدينية، كما حقق جمعية علماء الهند أيضا على روايات المناقشات العلمية والدينية مع غير المسلمين. والحوار بين الأديان الذي جرى في سبتمبر سنة 1924 بين قمة القيادة للبلاد، وتعرف الآن باسم مؤتمر الوحدة، مثال واضح على ذلك. وإلى جانب هذا فإن أسس التسامح الديني في تاريخ الهند الجديد ترجع أيضا إلى هذه السادة. لقد ناظرت دار العلوم ديوبند وجمعية علماء الهند جنبا إلى جنب مع غير المسلمين في حركة تحرير الهند من الإنجليز، وقدمت خلالها نموذجا عمليا لمعنى التسامح الديني والصداقة الإنسانية الذي أعطاه الإسلام. وهذا المعنى وهذا المعنى يخلو من الغلو والتطرف، وتتمسك به دار العلوم والجمعية منذ الاستقلال حتى الآن. وفي عام 2008 عقدت دار العلوم ديوبند اجتماعا لمكافحة الإرهاب، حضره ممثلون لجميع المذاهب الفكرية، ونشرت رسالة الأمن والإنصاف والمواساة، وصرحت بأن الإسلام علم المواساة والإخوة والرحمة والنصر والعدل والتعايش السلمي مع جميع بني البشر، وهو يعارض جميع أنواع التشدد والعنف والإرهاب، واعتبر الظلم والتعدي والقهر والفتنة والفساد والقتل والفوضى اسما كبيرا وجريمة شنيعة. وقامت وحدات جمعية علماء الهند في جميع أنحاء البلاد، ويقوم أعضاء الجمعية الناشطون بمد يد العون
والمساعدة إلى جميع الناس من غير تفرقة دينية إذا وقعت كارثة من الكوارث في ناحية من أنحاء البلاد. أخيرا وثانيا، نعتقد بأن أن التوجيهات الإسلامية صالحة للعمل وفي وسع العباد، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، فعلى كل مسلم أن يمتثل أمر الله وأمر رسوله بقلبه وقالبه، سواء كان يتعلق بالعبادات أو المعاشرة أو المعاملات والتجارة، ويتفشى اليوم الغفلة عن الأحكام الإسلامية في عامة المسلمين، فمنهم من يشق عليه نظام العبادة في الإسلام، ومنهم من لا يستسيغ التجارة النزيهة المطهرة من الربا حسب الشريعة الإسلامية، ومنهم من لا يعجبه اللباس حسب السنة النبوية، وذلك لأن إيماننا ضعيف ويقيننا متزلزل. ولو أن قلوبنا اشتملت على مخافة الله وتعظيم الدين لهان الامتثال لأوامر الله تبارك وتعالى كلها. وأشار القرآن الكريم إلى هذه الحقيقة: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. قال وإنها لكبيرة. قال الضحاك قال إنها لثقيلة إلا على الخاضعين لطاعته الخائفين سقواته المصدقين بوعده ووعيده. فالحاجة ماسة إلى التخلق بالخشوع والقوة الإيمانية، وإذا عامة المسلمين يسبقهم اللاشم وعدم العمل والاستهانة لأحكام الدين، فماذا نرجو من غيرهم؟ وحين نتحدث عن اعتدال الإسلام وتسامحه يجب أن نتخلق بالاعتدال الوسطية، وليس معنى التسامح مع الآخرين أن نوافق غير المسلمين في عقائدهم وأفكارهم ونشاركهم في آمالهم وتقاليدهم مما لا يسمح به الشرع إطلاقا. وفي الحقيقة يشرح المتجددون إعجاز الإسلام شرحا آخر، وهم يرون أن العمل بالشريعة المحمدية على صاحبها الصلاة والسلام بقوة لا ينسجم مع التسامح، وإنه يعني الوصولية يريدون أن يكون المجتمع حرا طليقا بمعنى الكلمة، ويحنو رؤوسهم المسلمون في المعابد والكنائس علاوة على المساجد، ويريدون أن نعتبر المسلمين الذين يسعون لنيل حقوقهم الشرعية إرهابيين، ولا يعترفوا بالدول التي تضع نظامها على الأسس الإسلامية ويعرض للخذلان. فيجب أن نرد على هذه المسائل بالتعلق بالإسلام والثقة الكاملة بالتوجيهات الإسلامية، وإلا ذاق العالم الإسلامي والمسلمون في العالم كله عاقبته الوخيمة. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وأعيد التهنئة لهذا المؤتمر مرة أخرى، داعيا إلى الله تعالى أن يكتب له النجاح في أهدافه الحسنة ويعلي شأن الإسلام والعمل والعدل في جميع العالم وخاصة في هذا البلد المبارك. Ramson.